السلام عليكم، كيفكم يا اكابر؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. ورجعنا لكم من جديد لعبتنا لعبة هون حطنا الجمال. معلم، في شيء ما ببشر بالخير صاير هسه. لا والله. وين؟ 4 ملاطيا. اكلناها. لا يا طيب، ربي. مو مشكلة مو مشكلة، نحن ما بيهمنا شيء. İyi akşamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. اليوم رجعنا لكم بفيديو فخم. اليوم يعني اليوم ما حنطلع من اللعبة الا ان شاء الله نكون يعني مختمين. ليه بقى فوت؟ اليوم ما حنخاف. حط حط خطي، حط خطي، يلا حط خطي. فوق خوف اللعبة بيجيك خوف هون. ايوه الله ما بتضربك. والله كون يطلع خطة. لا تقول عم جد. والله مالي قلب اركض، مالي قلب. يلا اخوي يلا. ما في شيء، كنا عم نمزح. روق طول بالك. اخذت الابرة تبعيتي، اخذت الابرة تبعيتي. خذ هذا. يلا. خذ للارض، خذ للارض. هلا لحد الان هذا ما فهمت شو فائدته. هذا عم يفتح لنا الباب، ايش ما فهمت فائدته. تعال نبعتك مشوار، راح معك مشوار. يا ري. بدك المفتاح؟ ها؟ هات الانهتار. إذا قلت لك ما لك عندي شيء. ما يصير tomorrow قبل ما قلبي يحترق موتوره. شيل. اها استنى على الشقة بالله يا كريم. يلا 37000 مفتاح. يا كريم انت الكريم. تعال تعال رح فوت انت تضرب الليزر، تمام؟ ارجع افتحه، مش عم نحمل الباب افتح. يلا اضرب الليزر. هيو هيو. عن ابوها. انا والله مالي خلق. تعال نفتح العين. تعال تعال. قد ايه حامل الباب؟ ليش رجع بيوقع. هاي موسيقى توم جيري بتروك السرعة بعد شوي. يلا لوين؟ نلملم أول شي، تعال نلملم. والله أنت كان بدك كاميرا ال face cam، ها؟ أنا يلا القطعة. بلشت خاف. وين رايح أنت أول شي بس ممكن أعرف؟ تفضل أنت. أخي خلينا جنب بعض. أنا رايح، شو بدي بروح استناك. طلع لي بشرف. اقسم بالله يمكن علي الحلال. وينك؟ تعال تعال. طلع. اكلت لك رعبة بشرف يمكن صفريت. اقسم بالله ايدي نملت. بسرعة بسرعة. فوق تحت تحت فوق. والله عم شيل السماعة مشان ما يطلع لنا هلا. بعرف شو الو. تعال تعال نفتحها تعال. يسار يمين يسار يسار تحت. راحت علي. يلا. والله ما خايف يطلع لي. ديمو. بتعرف مين عم يسكره ويقفله. طلع يعني والله ما حنعمل شيء، فايتين ناخذ الغلط. والله. اخ مين عم يدق الباب؟ لك لا تدق الباب. تعال تعال بسرعة افتح بسرعة بسرعة افتح بسرعة. وقف عند الباب مشان ما تجيش هي ما في ما في يمكن شريرة. هذا ما يكون في حازم ذكر بعد. تعال في فرد هون خلص. انا باخذه. والله الكهرباء الكهرباء. الحمد لله هلا ما شفنا. ادخل ادخل يا كلب خدرتني يا كلب خدرتني يا حيوان. طب انا اكلت وحده، مين ضربني اياها؟ انت؟ انا. شو عم تستنى؟ خلص روح لعنا. خلص تعال تعال لحالك. تعال يطلع لك الله يخليك العافية. يلا خلينا نطلع هالمرة انا. تعال. لا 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 لك دولة والله عيب عليك. لا والله تاخذني. علفت خلص. شغلة على كيفك. يلا تعال. صوته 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 حسن حسن حسن. طفي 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 طفي. جاي جاي جاي. ألف عرض اختك ايفون. راح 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 خلاص طلع. لا تاخذ مفتاحها. اخذته مشي الحال. لا انت سبحانك.